الله أكبر الله أكبر. دارية صاد ألسنة اللهب والدخان، جراء قصف متواصل على مدينة دارية من قبل عصابات الأسد الخائن. حرقا للمحاصيل الزراعية. اتباع سياسة الأرض المحروقة. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حرق المحاصيل الزراعية. حتى الشجر والزرع أعداء عصابات الأسد. لا حول ولا قوة إلا بالله. دارية تحرق. حسبنا الله ونعم الوكيل. لك الله يا دارية.